الفل، صباح الياسمين، صباح كل حاجة حلوة. موah. يا صباح النور والسرور، صباح الفل وصباح الورد وصباح الطاقة الإيجابية. عاملين ايه يا رب؟ دايما تكونوا في أتم الصحة وأحسن حال. جايلكم النهاردة فيديو جديد، روتين جديد إن شاء الله يعجبكم ويكون عند حسن ظنكم. النهاردة كده روتيننا هو قصير شوية بس كله طاقة إيجابية. اتشجعي معايا يلا كده يا ست الكل يا ست البنات، وقومي كده اعملي اللي وراكي معايا. حابة أشكر اخواتي وحبايبي اللي موجودين في القناة واللي انضموا لقناتي جديد. ربنا ما يحرمني منكم ولا من كلامكم الحلو انتوا بتكتبوا لي في الكومنتات. ربنا يا رب يخليكم ليا. النهارده كده روتيننا روتين كده صباحي منجز وهننجز كل اللي ورانا. بس كده امشي على الخطوات اللي هقولك عليها وان شاء الله باذن الله هتخلي بيتك فل شمعة منورة. يلا بقى ما تنسوش كده تصلوا على النبي في الكومنتات، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، واستعينوا بالله وابدأوا كده يومكم بالصلاة على الرسول والاستعانة بالله، وان شاء الله يومكم هيمشي كده يعني سلس ويعني وسهل. بصوا انا عارفه ان انا متاخره عليكم في الفيديوهات، بس والله يعني غصب عني، والناس القريبين مني عارفين كده كويس ان انا ضغط واطي وان انا مش بقدر اقوم اعمل حاجه الا غير قليل قوي. وانا كنت قايله لكم الفيديو اللي فات وباخد، يعني نزلت رحت الدكتور وكده كتب لي علاج وكده وانا ماشيه عليه، فهو يعني قال لي بلاش مجهود وبلاش يعني ان انا اعمل مجهود كبير في البيت وان انا يعني اجهد نفسي على الفاضي. قال لي المفروض ان انت يعني ايه تقعدي ترتاحي يومين 3 كده مع بال ما ايه الدوخه اللي عندك دي تروح والضغط والكلام من ده يتظبط. ف يعني اعملي على قدك. فانا عشان خاطر ما اسيبش البيت او اهمل فيه وكده فبقوم اعمل حاجات بسيطه على قد، يعني مثلا بعمل البيت بالمكنسه بالكهرباء او ساعات بكنس بالمكنسه العاديه وكده، بس برضو عشان البيت يعني ما يكركبش على دماغي وان انا مثلا اقعد، وانا اصلا يا بنات مش بعرف اقعد والله في بيت يبقى فيه كركبه خالص، يعني اللي هو لازم اقوم بقى كده واشوف برضو ايه اللي ورايا، يعني حتى لو حاجه بسيطه بتفرق معايا في اليوم. فانا قلت بقى ايه بدل ما القناه برضو تقع مني اعمل لكم كده فيديوهات حتى لو 10 دقايق 11 دقيقه برضو تتشجعوا معايا وتشوفوا كده اللي وراكم في البيت. تعالوا بقى كده نشوف النهارده عملنا ايه في اليوم بتاعنا، وان شاء الله تنجزي معايا يومك كده ويعني تشوفي اللي وراكي. النهارده بقى كده يا بنات صحيت من النوم بدري شويه عن اسر عن ميعاد الدرس بتاعه. المفروض ان الميعاد بتاع الدرس بتاعه يعني كان حوالي الساعه 12 كده، واحنا بننزل من البيت على 12 الا ربع لان الدرس يعني جنبنا. فالمهم قلت ايه اشرب كوبايه نسكافيه قبل ما انزل، لان انا الساعه دي باخدها لو ناقصني حاجه في السوق او حاجه باخدها كده ان انا اجيب حاجتي، ان انا مثلا اقضي طلبات البيت وكده مع بال ما ياسر يخلص الساعه بتاعه الدرس، وبعدين بقى باخد بعضي واطلع انا وهو. فقلت بقى اصحى كده اشرب كوبايه النسكافيه، ولو حاجه عايزه تتظبط الركنه او اي حاجه قلت بقى اظبط الركنه قبل ما انزل واظبط كل حاجه كده، بحيث ان انا اما اطلع يبقى بس فاضل لي حاجات بسيطه في البيت. وكده كده النهارده برده ما كانش عندي اكل الا غير كنت هلم بقى ايه يعني الاكل كان عندي بقى في التلاجة، كنت عامله بقى اكل وكده، فالاكل كان فايض مني وكان يعني عملت اكل كنت عاملاه معاكم قبل كده، كان عندي صدق عملته وكده. فالصراحه قلت بقى اطلع كده اعمل الصالون زي ما انتم شايفين. عملته بقى كده بالمكنسه بالكهرباء. والله العظيم يا بنات اكتشفت ان في حاجات بسيطه قوي لو عملناها بتفرق في شكل يعني يومنا وبيتنا. يعني واحده من الحاجات اللي اتعلمتها مؤخرا ان اول نص ساعه في يوم دي والله العظيم بتجدد يومك ونفسيتك وبتجدد طاقتك، حتى لو انت مش قادره تعملي حاجه بس يعني تقومي كده تشربي كوبايه نسكافيه مع نفسك او تقعدي كده مع نفسك، بس حتى مش هقولك نص ساعه 10 دقايق هتحسي نفسك ان انت مالكه الدنيا وما فيها. كنت اعرف واحده بقى يا بنات قالت لي جمله كده والله مش قادره انساها لغايه النهارده: البيت بيتغير على قد الطاقة اللي فيه. هي قالت لي كده، وفعلا كلامها دوت فضل والله في دماغي. بقيت الاحظ فعلا ان انا كل ما اكون متضايقه البيت كله بيبقى مقلوب وتقيل، ولما اقرر ان اقوم اغير جو او مثلا اعمل خطوه صغيره في البيت بحس فعلا ان البيت بيبقى مليان طاقه. بلاقي الدنيا كلها اتقلبت معايا. فانا رديت عليها قلت لها يعني البيت لما يعني معتمد على الراجل اللي فيه مش الست. قالت لي لا البيت معتمد على الست مش الراجل، لان انتي تعتبري عمود البيت، يعني انتي اللي تعتبري ماسكه البيت. الراجل بيروح شغله وبيرجع بيبقى عايز مثلا ياكل يغير يعني
ينام، يقعد شويه في هدوء كده، بينزل لاصحابه. انت عمود البيت، انت اللي هتفضلي ماسكه البيت، انت اللي هتفضلي عامله البيت. قعدت تتكلم معايا كتير، وفعلا والله انا يعني كلامها صح، يعني هو كلامها مش غلط. انا لما ببقى تعبانه ونايمه ومش قادره اعمل حاجه وكده، بحس ان البيت فعلا مش نضيف ومتكركب فوق دماغي وحوالين مني وكده. فمن ضمن كلامي انا وهي فبقول لها طب ليه الراجل ما يساعدش يعني مراته في البيت وكده. فحكت لي قصة، يعني انا بتكلم معاكم والله بكل صراحة. قالت لي زمان كان في راجل يعني صالح بيحب رسول الله عليه الصلاة والسلام، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا رسول الله. كان بيحرص على طاعة ربنا جدا، وبيعمل كل حاجة ترضي ربنا، بس كان مشغول قوي. قالت لي كان مشغول دايما بأعماله، مش بيشارك يعني مراته في شغل البيت ومهام البيت وكده. في يوم من الايام دخل لقى يعني مراته تعبانه جدا، فقال لها انا اسف، يعني انا مش هقدر اساعدك ولا اعمل حاجه في البيت وكده. فيعني كان قاعد مع رسول الله عليه الصلاه والسلام، قال له انا يعني دايما مشغول ومش بعمل حاجه مع مراتي، ومش ببقى قادر اعمل حاجه، ودايما مشغول في بره في الشغل وبيروح يقعد مع صحابه، بس انا بطيع ربنا وبعمل كل حاجه تطيع ربنا. صلى الله عليه وسلم رد عليه خيركم خيركم لأهلي وأنا خيركم لأهلي. يعني ان هو لازم يعمل كل حاجة لأهل بيته وكده. فاليوم دوت الراجل قرر ان هو فعلا بيساعدها كل يوم، حتى لو حاجة بسيطة. ومع يعني مرور الأيام والوقت لاحظوا ان البيت فعلا بقى كله حب وسعادة، وان راحة الزوجة يعني يعني بقت يعني ايه، بقت فرفوشة وبتضحك وبتهزر وكده. يعني هي قالت لي كده، وبقى دايما في راحة في قلبه ان هو دايما بيساعد مراته وكده. فالرسول صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام يعني علمنا ان احنا الواحد ومراته يبقوا دايما سند لبعض وايد لبعض وكده، ولازم نكون بنساعد بعض. عشان كده دايما بنقول ان احنا لازم نخلي ولادنا يعملوا معانا ولو حاجة بسيطة. فبجد يعني انا بشكرها، هي بتتفرج عليا ويعني كل مره بتعلم منها حاجه جديده، والله وبتحكي لي قصص جميله. فلو حابين بقى ان انا يعني اي قصه هي تقولها لي وكده، ان انا اقولها لكم واشارككم بيها معاه، يعني اشاركها معاكم يعني، قولوا لي. وانا ان شاء الله كده واحنا بنغسل المواعين او احنا بننظف كده يعني اشارككم بالقصص دي. كانت برضو حكي لي قصه كده عن قطه او كده مع رسول الله، فبرضو ان شاء الله هحكي لكم قريب. كانت قصه حلوه قوي. بس عشان ما اطولش عليكم الفيديو، فخلصت كده بقى الصالون بره. وطبعا الصالون عايز تنظيفه عميقه ان شاء الله اعملها معاكم. وكذا حاجه كده تتعمل في الشقه، غرفه الاطفال. وانتوا عارفين ان غرفه الاطفال اصلا محدش بيدخلها، فيعني قليل قوي لما بدخلها يعني نقعد فيها او حاجه، فهي دايما بتبقى نظيفه. بعد كده بقى دخلت يعني لميت الغدا بقى اللي عندي، وسخنت اللي عايز يتسخن وعملت اللي عايز يتعمل، والحمد لله فضل ونعمه من عند ربنا، اكلنا وشبعنا والف انا على الاكل. وبعدين دخلت بقى على المطبخ، غسلت المواعين ولميت كده كل بقى اللي عايز يتغسل، وغسلت كمان البوتاجاز كده زي ما انتم ما شايفين. انا بحب بنات كل يوم اغسل البوتاجاز، وبحب كل يوم كده ان انا انضف المطبخ، حتى لو عامله فيه حاجات بسيطه بحب ان انا ادعك البوتاجاز. بحب البوتاجاز قوي يبقى بيلمع كده، معلهوش اي حاجه، حتى لو عليه نقطه ميه نازله كده يعني ببقى عليه بكره كده. لازم امسح البوتاجاز، لازم اغسل العيون لو عليها بقع. يعني خطوه بسيطه ولمسه بسيطه في المطبخ بتخلي المطبخ دايما بسيط ولامع كده، وبتخليه كده فل شمعة منوره. حتى لو انت مكسله او مش قادره تعملي حاجه، او مش قادره تعملي العيون مثلا وتحطيها في بوله وكده، بالسلكه اللي هي الخشنه دي او بالليفه اللي هي الخشنه دي، اغسليها كده واشطفيها بميه بسرعه ونشفيها وحطيها مكانها، عشان خاطر برضو تفضل ان هي نضيفة معاكي. العيون لما بيتراكم عليها الدهون وبيتراكم عليها البقع ديت، فبجد بتبقى صعب تنظيفها. دلوقتي في حاجات كتير ستريس والحاجات اللي هي اللي طالعه جديده وكده، بس طبعا لقيت تتعبي قلبك وكده. لا، انت ايدك دايما يعني اول باول في البوتاجاز بتاعك، في المطبخ بتاعك، في الحوض، في البيت، هتلاقي نفسك انت ولا بتتعبي نفسك ولا هتتعبي نفسك. بتلاقي بيتك كله يعني نضيف ومرتب وشمعة ومفيهوش اي حاجة، ومش هتتعبي نفسك.
لكن لو بتكومي بقى حاجتك وبتكومي بيتك وبكره هعمل كذا، بكره هعمل كذا، اصل النهارده يعني انا مش قادره، بكره وكده، هتلاقي كل حاجه فوق دماغك، هتلاقي كل حاجه ان انتي يعني هتقولي يا ريتني كنت قمت عملتها، يا ريتني كنت قمت وما كومتش الحاجه عليا. عارفه ان في بنات مننا كتير قوي تبقى نفسيتها زفت من اولادها، وبتقوم تلاقي البيت فوق دماغها ومكركب وكده. بس استعيني بالله، والغرفه اللي هم بيقعدوا فيها روقها لهم اول حاجه وسيبيها، شغلي كرتون على التلفزيون، شغلي لهم اي حاجه، اديلهم لعب، خليهم يقعدوا وانت اطلعي بقى اشتغلي في بقيه البيت بره. حاولي بالليل لو انت بتسهري مع البيبي والبيبي بينام، لو قدرتي تقومي ساعه او حاجه تخلصي اللي وراكي بالليل، وتشوفي اكلك اللي انت هتعمليه تاني يوم وتحضريه وكده، حضري. وعشان كده دايما بقول يا بنات التفريزات في التلاجة مهمة جدا. انا لما بجيب حاجتي بتبلها واشيلها على طول في التلاجة، عشان خاطر تبقى سهلة معايا ان انا اطلعها زي فراخ بانيه، اطلعها احطها على طول في الكفر بتاع القلية او واقليها. لو شاورما بقطعها ويعني بحطها على طول على النار. لحمة مفرومة بحطها بالبصلة في التلاجة، اطلعها تفك يا دوبك، يا اما اعمل كفته يا اما اعصج على طول. فانت برضو سهلي على نفسك. خلصت بقى كده المطبخ، عملت بالمكنسه بالكهرباء. انا لسه كده كنت مغيره معاكم المشايه ديت، فكان كده عليها حاجات بسيطه قلت اشفطها بالمكنسه بالكهرباء. وهنا الفيديو بتاعي خلص. يا رب تكون عند حسن ظنكم والفيديو عجبكم. اشوفكم في فيديو جديد يا بنات، ما تنسوش اللايك والكومنت، ولو القناه حبيتوها تشتركوا فيها. اشوفكم في فيديو جديد وروتين جديد، مع الف سلامات، وحشوني. باي باي.